Donc, TP تاع اليوم TP numéro 4 l'afficheur 7 segments. Donc, وش هو l'objectif تاع la séance تاع اليوم؟ Donc, رايحين نتعلموا كيف نافيشيو des chiffres utilisant un afficheur 7 segments. D'accord? وتاع هذه في البارتي الأولى. La deuxième partie, on va utiliser deux afficheurs يكونوا multiplexés. Donc, on va voir في la séance هذه واش معناتها المultiplexage وكيف راح نوتيليزي l'affichage تاعي avec l'affichage avec multiplexage. Donc, هذا هو l'objectif تاع TP تاع اليوم. Donc, كيما العادة TP راهو منقسم deux parties. عندنا la partie الأولى. Donc, on va voir donc comment commander un afficheur 7 segments. كي نقول un afficheur 7 segments واش معناتها؟ ها l'afficheur ها الكومبوزون تاع l'afficheur 7 segments. دونك ممكن تشوفوه في ديمو باغ اكزومبل كاين حوايج اللي يكون فيهم لافيشاج نلقاو فيه لافيشاج هذا نسميوه افيشير 7 سيغمون. علاه نقولوا افيشير 7 سيغمون؟ على خاطرش عنده هادو لي 7 سيغمون قاعدين تشوفوا معنا ا بي سي دي او اف جي. هادو 7 وشي هما هادو لي سيغمون؟ هما دي لاد. عندي لاد ا لاد بي لاد سي. وشنو هو حنا اللي لازم مورفين يكونوا مدورين هاد المره جايين بلا على شكل جايين مسطحين. هذه هي الفرق بين لي لاد الاخرين والافيشير 7 سيغمون. معناتها الافيشير 7 سيغمون راهو متكون من 7 لاد. داكوغ؟ دونك كل لاد عندها النومرو تاعها. عندنا هنا ا بي سي دي او اف جي. بيان سور باكي نجي نكوموندي لافيشير تاعي نعرف واش من لاد نشعل واش من لاد نطفي. دونك لو برينسيپ نتاع اني نشعل لافيشير ولا نطفيه نفس البرينسيپ تاع اللاد. معناتها اللاد كي نجي نشعل واش ندير؟ نحط له 5 فولت دونك يشعل. داكوغ؟ نفس الشيء كي نحب انا نشعل الأ هذه نحط في البروش اللي مكونيكتي فيه الأ هذه نحط فيها 1 ولا 5 فولت باش تشعل لي الأ. كيف كي نحب نشعل البي كي نحب نشعل السي وهكذا. دونك في لافيشير عندنا كي ندخلوا حنا ما ندخلوش في لي ديتاي بزاف تاع السيركوي انترن تاع لافيشير مي اون جينيرال لافيشير 7 سيغمون نلقاو هادو اللي بول بليتو لي لاد هادو ولا لي سيغمون هادو عندهم بروش كومون. كاين لي بروش تاعهم يكونوا برونشي ا 5 فولت ونسميوهم هنا لانود دي زافيشير انود كومون. وكاين لي بروش تاعهم هذيك اللي تكون اللي تربط بينات لي لاد كامل تكون برونشيا فلاماس نسميوها نقولوا افيشير ا كاتود كومون. معناتها هنا عندنا دو تيب دافيشير. عندنا افيشير ا انود كومون معناتها كاين فيل يهز لي لاد كامل هذوك يبرونشيهم مع بعضهم في 5 فولت. معناتها في هذه الحاله كي نشعل انا نحط في الزيرو. لازم ندير باه نشعل لازم يكون زيرو باه يشعل لي. وكي نطفي نحط 1. وكي يكون عندي التيب تاع لافيشير كاتود كومون هنا البروش هذيك راح تكون في لاماس ديجا. دونك معناتها انا باه نشعل لي لاد تاعي نحطهم في 5 فولت. باه نشعل نحط في ال1 وباه نطفي نحط في الزيرو. دونك هذه نظره عامه لافيشير. دونك حنا هنا في التي بي راح نوتيليزيو لافيشير كاتود كومون. معناتها كي نجي نشعل نحطو في الأ ما نحطش في الزيرو. داكوغ؟ قاعدين تسمعوا فيا؟ وي وي داكوغ نكمل. دونك هذا لافيشير 7 سيغمون. دونك بيان سور باه شوفوا يا جماعه اي حاجه راح نديروها في الميكرو كونترولر. دونك ما تخافوش من الميكرو كونترولر. دونك باه كي نبدا نبروغرامي الميكرو كونترولر باه نمشي افيشير باه نمشي اي حاجه واش نروح ندير؟ نروح نفهم الساح هذاك اللي راح نكونيكتيه مع الميكرو كونترولر. كيما هنا لافيشير نروح للداتا شيت تاعو نشوف كيفاه مخدوم. دونك داكوغ لي بروش تاعو هادو هنا السنين هادو تاعو هادو بعدا نحطهم في السيركوي تاعي. كيف راح نبرونشيهم؟ هذا هو واش لازم نعرف. كيف راح نبرونشيه مع الميكرو كونترولر تاعي. كي نعرف نبرونشي ونشوف الشيما تاعي من بعد البروغراماسيون سا سخا فاسيل.
داكوغ. دونك نروح للداتا شيت نتاع لافيشور تاعي. نلقى لي بغوش هادوك السنين هادوك اللي شفناهم. هاهم 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. كل سنه هنا عندها معنى. هاي ال1 هي ال او، 2 هي الدي. داكوغ. دونك كل بغوش هنا وي راهي تمد لسيغمون معين ا بي سي اكسيتيرا. معناتها انا كي نحب مثلا نبرونشي الان هذه نبرونشيها مع الميكرو كونترولور تاعي. هاي الا تاعي هي الاولى، راني برونشيتها من الار بي 0. معناتها كي نحب انا الا تشعل لي هذه سيغمون ا هذا، معناتها نحط ار بي 0 نحط لها 1. داكوغ. هاي تحتها بي مربوطه مع الار بي 1، سي مربوطه مع الار بي 2، وهكذا. كل ما نحب نشعل سيغمون كيما اللاد نفس البرانسيب تاع اللاد. يكفي برك اني نحط الان في لا سورتي نتاع البور بي تاعي. داكوغ. وي دونك كل لاد برونشي السورتي من البور تاعي. دونك قلنا باه كي نجي نبروغرامي اي حاجه نمشيها بالميكرو كونترولور لازم نفهم البرانسيب تاع هذيك السورتي تاعي كيف مخدومه. كيما هنا لافيشور نروح نشوف الداتا شيت تاعو باه نعرف نبرونشيه. اون فوا ندير نبرونشيه مع الميكرو كونترولور تاعي، نعرف لي سورتي تاعي ونعرف لي زونطري الا كان فيهم دي زونطري، سي بون نقدر نجيري اي حاجه ونقدر نبروغرامي تو سامبل. داكوغ. دونك ما كان حتى سؤال بوغ لو مومون. هذا هو واش راح نديرو، راح نافيشيو دي شيفر 1 2 3 4 5 utilisant l'afficheur هذا. هاو الميكرو كونترولور تاعنا 16F84A. هاني برونشيتو انا هكذا. ار بي 6 هذه معرفه على طارتنا. دونك نروحو ليكزارسيس نيميرو 1. دونك باستخدام هذا الشيما هذا والشيما هذا، دونك نجي نعمر هذا الطابلو. الطابلو هذا واش فيه؟ هام فيه لي سيغمون تاعي تاع لافيشور ا بي سي دي او اف جي. هام لي سورتي تاعي تاع البور بي، كل وحده مبرونشيه مع السيغمون المقابل. دونك عندي انا هنا في اول حاجه راح جوست نافيشي لي شيفر عندي من 0 حتى ل 9. داكوغ. دونك كي نجي نافيشي 0 نحمو مثال 0. كي نجي نافيشي 0 تبعوا معنا مليح. نحكم هنا لافيشور هذا اللي فيه لي سيغمون فيه اسماء. حابه نشعل 0 واش لازم لي سيغمون اللي نشعلهم هنا واش هما؟ اف او دي سي بي نشعلهم كامل غير كامل الجي. ابار جي. فوالا نشعل ا نشعل بي نشعل سي دي او اف ابار جي. هكا نكون صفر. معناتها واش هما؟ هاي هنا عندي الار بي 0 نحط فيها 1، ار بي 1 1، ار بي 2 2 1، ار بي 3 1، ار بي 4 1، ار بي 5 1، ار بي 6 0. دونك هنا كي نحط في البور بي تاعي هذا الشيفر هذا راهو بالبينار، معناتها راح يشعل لي الزيرو. داكوغ. نزيدو الان باه نشعل الان واش لازم لي؟ بي و سي. تري بيان. نشعل بي و سي. معناتها هنا نحط هنا 0 1 1 0 0 0 0 0 باش يشعل لي الان وهكذا. داكوغ. دونك حتى نكمل الطابلو هذا وانا نشوف شكون هما لي سيغمون اللي يشعلوا باه نشعل لي الان من بعد 2 من بعد 3 من بعد 4 من بعد 5 اكسيتيرا. داكوغ. دونك على حساب الشيما تاعنا في رايكم واش من بور هنا واش من بور اللي برونشيتو مع لافيشور؟ بي. عندي البور بي هو اللي مبرونشي مع لافيشور. داكوغ. على حساب الكابلاج هذا في رايكم اسكو نقدر ناكتيفي دو سيغمون مع بعض في نفس الوقت؟ دونك il faut répondre non. شوفوا دونك il faut répondre à la question هذه. دونك نعاود لا كيسيون. هل نقدر نافيشي ناكتيفي دو سيغمون en même temps؟ وي نقدروا. عندي الا والبي راح ندير الان دونك نقدر ناكتيفيهم في نفس الوقت. علاه؟ نحط نومرو معين
نحط هاد مثلا زيرو، نحط هاد النيميرو ضربه مره في البور بي، يشعل لي الصفر ضربه مره، دونك لي سيغمون راح يشعلوا في نفس الوقت. داكوغ. دونك نفوت وندير نعمر هاد الطابلو بعد تسهل لي الخدمه. واش راح ندير دركا؟ راح نكتب ان بروغرام اون اسامبلور كي بيرمي دو كوموندي ان افيشور سيت سيغمون. رايحين كومونديو لافيشور تاعنا سيت سيغمون. واش معناتها نكومونديه؟ معناتها نبدا نتعلم كيفاه نافيشي لي شيفر، وقادر نافيشي ثاني لي سيمبول. قادر مثلا عندي الاش نقدر نافيشيه بلافيشور سيت سيغمون، البي كاين دي لتر نقدر نافيشيهم، دونك كاين دي سيمبول نقدر نافيشيهم بلافيشور سيت سيغمون بلوسكو الارقام. داكوغ. دونك كاول خطوه باش تجينا الخدمه سهله، رايحين نافيشيو عدد معين. كل واحد يخير 0 1 2 3 4، كل واحد يخير شيفر اللي راح يافيشي. داكوغ. دونك كي نبداو نبروغراميو، دونك نحلو بروجي، نعاودو نخدمو الخدمه. دونك نحلو بروجي. دونك نورمالمون شفتو كيف نحلو بروجي. راني هنا نخير البيك تاعي 16F84A، نخير اسامبلور، نكري فيشي بليتو دوسي. هنا كتبت انا تي بي 4 افيشور، نخير هو بعد، نكري ان اوتر دوسي تيست افيشور. دونك افيشور سيت سيغمون. suivant terminé. دونك من بعد نحلو، راهم يخرجوا لي هنا هادو. دونك اون فا اوفرير ان فيشي اللي راح نكتبوا فيه البروغرام تاعنا. هاو الفيشي راح نكتب فيه البروغرام تاعنا. داكوغ. دونك نونغيستريه سيف از. هذا هو الدوسي تاعنا. نخلي الدوسي في قلبو تيست افيشور. دونك نسميه هنا سيغمون سيت باغ اكزومبل. هنا غلط، نعاود نسيت ما كتبتش ليكستونسيون. دونك سيغمون بون اس ام. دونك بحال نكتبوا بروغرام اون اسامبلور، دونك لازم نكتب ليكستونسيون تاع الفيشي تاعي بوان ا اس ام. هاد الحوايج كلها كتبناهم درناهم في الديبي الاول، بصح حبيت نعاود برك المره هذه. وما ننساش ندير اد فايل تو بروجيكت باه يحط لي الفيشي هذا مع البروجي تاعي اللي حليته. نونغيستري. هاو الفيشي تاعي ندير نفس لي زيتاب اللي هضرنا عليهم المره اللي فاتت، هما بعد نفسهم. دونك اول حاجه واش راح نكتب في البروغرام تاعي؟ واش راح نكتب؟ فوالا نهز لي دو لين هذوك اللي هضرنا عليهم المره اللي فاتت ديما. دونك هادو لي دو لين هادو نهزهم ديما، هما الاولين. اول حاجه نبدا نكتب فيها هما هاد لي دو لين الاولين، راني حطيتهم هنا. ومن بعد اذا كان عندي دي ديكلاراسيون دي ريجستر ديكلارين ديكلاريهم هنا utilisant directive UQ. داكوغ. ومن بعد واش نروح ندير؟ نقدر هنا ندير لينيسياليزاسيون تاع لادريس باه الريسيت يرجع لها. حنا ندخلو ديريكتومون في المفيد. راح ندير لينيسياليزاسيون تاع الميكرو كونترولور تاعي. انا كي نروح نشوف الشيما تاعنا، هاو الشيما تاعي. دونك واش هما لي زونطري سورتي اللي خدمت بهم هنا؟ عندي هنا في البيك عندي بور ا
والبور بي. وي. انا دابا خدمت بالبور بي، خدمت وي. بالسات بيت الاولين تاع البور بي. وي. البور بي كيف راح نكونفيغوريه؟ دونك عندنا هادو لي بور واش هما؟ يا اما يكونوا دي زونطري يا اما يكونوا دي سورتي. باه نكومونديو لي حاجه معينه، انا راح نكوموندي به لافيشور دي سورتي. دي سورتي. دونك il faut configurer البور بي هذا كوم سورتي. دونك اول حاجه نبداها قبل ما نهضر على البروغرام، نشوف السا لي بور تاعي واش راح ندير لهم، الا كان راهم دي زونطري ولا دي سورتي. داكوغ. وباه نكونفيغوري البور بي باللي كوم سورتي واش ندير؟ نروح للتريس بي. التريس بي هو اللي يدير لي كونفيغوراسيون تاع البور بي، الا كان اونطري ولا سورتي. الا كان اونطري نحط فيه الان، نحط فيه لي بيت تاعو 1. الا كان سورتي نحط فيه لي بيت تاعو 0. نفس البرانسيپ يا جماعه. شفتوا البروغرام تاع اللاد راهو هو يتعاود بوغ لي ديفيرون بيت. في اللاد درنا بيت واحد باه شعلنا اللاد، درنا بيت واحد يكفيني بيت واحد باه نشعل اللاد. انا هنا واش راح ندير في التي بي تاعي؟ كدا نسحق هنا البيت، عندي 7 بيت. بيت، عندي ار بي 0 حتى الار بي 6. وي. داكوغ. دونك نسحق لي بيت هادو كوم سورتي. معناتها لازم نحط في التريس بي تاعي، لازم نحط في التريس بي تاعي نحط فيه 0 0 0 0 0 0 0. دونك هنا نكملهم كامل 0 باسكو الار بي 7 ما يهمنيش، نحطهم كل 0 باه نكونفيغوري البور بي هذا نقول له راهو سورتي. داكوغ. وكيف نحط تريس بي؟ نحط فيه 0 0 ولا ال 1 1. نحط في البور بي تاعي، نحط في تريس بي نحط فيه اون فالور. كيف نترونسبيريها؟ نديرو بور بي قبل ما نروح للبور بي راني في تريس بي. تريس بي راح نشارجي فيه لا فالور 0 0 0 0 0 0 0. دونك نحطها ساك دبليو ومن بعد نشارجيها في تريس بي. داكوغ. اصلا نجبد لكم لي جو دانستركسيون. نسيتو. دونك اول حاجه نحط في الدبليو تاعي نحط فيه لا فالور موف ال دبليو كا. داكوغ. ومن بعد الدبليو فين نحطو فيه ريجستر. دونك ديما لي دوز انستركسيون هادو يخدموا مع بعضهم. نحط حاجه في الدبليو ومن بعد الدبليو نحط فيها في الريجستر تاعي. داكوغ. دونك هنا باه نخليكم تخدموا التي بي وحدكم. دونك هنا نجي نحط وما ننساش نكتب هنا بليس كان راح نكتب في البينار ونكتب البي. داكوغ. داكوغ. دوك انا هنا واش نسيت؟ ريجستر ستاتيو ما درناش. تري بيان. دونك هنا مادامني راح نخدم بالتريس بي لازمني نفيريفي الستاتيو تاعي.